إلا بغيتي تتعلم البرمجة بطريقة ممتعة بقى معايا. غتجي لهنا غتكتب vr.vex.com، غادي يدخل لك هاد ال site هذا. من بعد ملي غتسجل غادي تجي لهنايا، غتجي هاد المنصة هادي وغادي تجبر هنايا بزاف ديال المعلومات هنايا. المهم باختصار غادي نعمل واحد ال test قدامك وتشوف كيفاش غادي نقدروا نحركوا الروبوت ديالنا باوامر برمجيه. اول حاجة غادي نجيبو هاد drive forward، drive right او drive forward، 1000 5000، ونجيبو stop driving. غادي نعملو سطر هنايا ولا هنا غادي نعملو سطر. كيف ما كتشوف الروبوت ديالنا تحرك ورجع على حسب اللي برمجناه.